قفل پنجم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله السميع العليم الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير برحمتك يا أرحم الراحمين